السلام عليكم حبايب قلبي، وحشتوني قوي قوي، وبعتذر عن تأخير الفترة اللي فاتت دي كلها. بس بصراحة أنا كنت تعبانة وفاقدة الشغف، ومش عندي نفس ولا طاقة أشتغل بسبب سوء التفاعل على القناة. وكنت أخدت قرار إني هقفلها، وكنت ناوية أعرفكم بالقرار ده. بس لحد دلوقتي والله تعبت ومش عارفة أعمل إيه. فلو سمحتوا ارفعوا التفاعل شوية، لعل وعسى أرجع عن قراري ده. ممكن تساعدوني لو بتحبوني. ويلا قبل ما نبدأ الحلقة 59 من رواية لعنة الجنون، يلا نقول اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. يلا بينا نبدأ. وقفت قدام أوضة دعاء بتردد قبل ما تخبط على الباب بهدوء، لكن حست بالاطمئنان لما سمعت صوت دعاء الهادي شوية وهي بتقول لها تدخل. دخلت أسيل الأوضة، لقت دعاء قاعدة على السرير وهي ماسكة المصحف الشريف، فقالت بتوتر أجيبلك الأكل هنا علشان تاخدي العلاج. دعاء وهي بتقوم وبتحط المصحف في مكانه: هي مش ماما عند خالتك؟ أمال مين اللي طبخ؟ أسيل بحماس وهي مرتاحة شوية بسبب هدوء دعاء، فقالت أنا اللي عملته وفارس ساعدني شوية. كانت دعاء هترفض لما افتكرت من فترة لما أسيل طبخت رز بلبن وحصل لها هي واخواتها حالة تسمم، لكن حركت راسها بموافقة لما شافت الحماس في عيونها. راحت أسيل بسعادة للمطبخ علشان تجهز الأكل. كانت واقفة في الحمام وهي بتنشف شعرها بعد ما استحمت. كانت بتفتكر معاملة ياسين معاها خلال الأسبوعين اللي فاتوا، فهو ما كانش لا بيزعلها ولا بيجرحها، وكان بيحترم رغبتها بإنها تنام على السرير وهو بينام على الكنبة. رغم كده عمره ما زعلها أو جرحها أبدا، وبيهتم بيها وبعلاجها وأكلها، وبيلبي كل احتياجاتها وبينفذ كل واجباته ناحيتها. رغم كده عمره ما طلب بحقوقه أبدا، مع إن الدكتور بتاعها قال إن الحمل بس هو اللي خطر عليها، مش العلاقة الزوجية. علشان كده قررت إنها تبدأ معاه من جديد. بصت لقميص النوم اللي لابساه بكسوف وتردد، فكان شفاف ظهر جسمها وواصل لفوق الركبة، ومن فوق كان ليه حمالات رفيعة. سرحت شعرها وهي سايباه مفروض وراها، وحطت مكياج رقيق، فقالت بضيق وهي بتبص لنفسها: يا ربي، ده لو فتاة ليل مش هبقى كده. منك لله يا راف، بقولك حاجة محترمة تجيبيلي ده. كملت كلامها بهزار وهي بتبص لجمالها: ده انا لو اشتغلت رقاصة هجيب فلوس عنب. اخدت منار روب طويل لبسته فوق القميص، وقفت قدام باب الحمام، بلعت رئة بتوتر وهي بتقول: اوف، اهدي يا منار، ده جوزك مش حد غريب. ريلاكس، اهدي. فضلت تهدي نفسها لحد ما ارتاحت، وفتحت باب الأوضة وهي بتخرج راسها منه تشوف هو راح فين. لقته بيخلع جاكيت بدلته، فرحت له بسرعة وهي بتفتح زراير قميصه تحت صدمته. فهي دايما كانت بتحاول انها تبعد عنه. قال بعد ما فاق من صدمته وهو بيحط ايده على راسها يشوف حرارتها: منار، انتي تعبانة؟ في ايه؟ مالك؟ منار وهي بتكمل فك ازرار قميصه: لا مش تعبانة، مش المفروض اني مراتك وده واجبي؟ مش قصدي، بس انتي. سكت عن الكلام وهو بيشم ريحة عطرها اللي حطاه، وانتبه للروب اللي لابساه والمكياج وشعرها، فقال مرة تانية بحيرة: منار، اهو انتي رايحة مكان ايه المكياج ده؟ منار وهي بتحوط رقبته بثقة مزيفة: لا مش رايحة، بس قلت احط عادي قدام جوزي حبيبي. رفع حاجبه باستنكار: جوزك؟ حبيبك؟ سكت شوية وهو بيجمع الخيوط ببعض، وبيتمنى ان تكون منار عاوزة اللي فهمه، لانه كان مستني انها تيجي بارادتها هي علشان ما يندمش في المستقبل. فقال بلهفة واضحة: منار، في ايه؟ قوليلي. اتوترت جدا وهي بتبصله، لكن نزلت ايديها عن رقبته وهي بتقول: كنت عايزة اننا يعني. ابتسم ياسين بسعادة لما اتأكد من شكوكه، فحاول توسطها بسرعة وهو بيشجعها تكمل كلامها: ها، عايزة ايه؟ منار بتوتر اكبر لما قربها منه: يعني اننا يعني. بصلها بتسلية واضحة في عيونه: هو انت مش عارفة غير كلمة يعني؟ منار بضيق وكسوف: ما المفروض انك راجل، يعني تكون فهمتني. ياسين بمكر وهو بيقربها اكتر: ليه؟ لا مش فاهم، فهميني انتي. فضلت منار نفسها يعلى اكتر واكتر لما حست بيه بيقرب منها، فقالت بسرعة وهي بتغمض عيونها:
كنت عايزة اننا نبدأ مع بعض من جديد زي اي اتنين متجوزين بيحبوا بعض. كتمت أنفاسها وهي بتشتم لسانها من اللي قالته، لكن فتحت عيونها ببطء لما لقت ياسين بعد عنها. كان بيبصلها بسعادة بتلمع في عيونه، لكن ما لاحظتهاش وافتكرت انه مش عاوزها او بقى يكرهها، فقالت بنبرة كلها حزن: لو مش عايز خلاص. سكتت عن الكلام لما لقت ياسين بيتكلم بغضب مزيف: نعم يا اختي والله هردحلك هنا خلاص ايه. ما ادهاش فرصة تتكلم حتى، وقرب منها وشدها لأحضانه بشوق وعشق كبير، ونسيبهم بقى في عالمهم الجديد اللي بقى كله حب ودفى. دخل لأوضتها لقاها قاعدة على الكنبة وهي بتصلي، لأنها من أسبوع وقعت على رجليها واتلوت، فبقت مش بتقدر تقف ولا تمشي عليها لوحدها. فضل يتأملها على الرغم من كل الأخطاء اللي عملتها في حياتها، لكن ولا مرة كان بيحط عليها السبب، فدايما كان بيقول إنها صغيرة ومش وحشة. لكن حمد ربه لأن العلاج ماشي بطريقة سريعة، وبقت نفسيتها مرتاحة إلى حد ما عن قبل كده، بس لسه برضو مش بتقدر تتكلم. فاق من دوامة أفكاره على إيديها وهي بتشاور له، راح لها وهو بيقعد قصادها وقال: مين اللي جابك هنا؟ مش قلتلك ما تتحركيش من على السرير؟ بصت له ريما بضيق وهي بتشاور على الباب، فبصلها بصدمة وقال: انت بتطرديني؟ مسكت ريما ايده وهي بتحرك راسها بنفي وفضلت تشرح له، وهو كان بيبصلها وفتح بقه ببلاهة وقال بحيرة: برضو مش فاهم. بصت له بغضب وسحبت تليفونها وهي بتكتب عليه وبتحطه قدام عيونه علشان يقرا بصوت مسموع: قصدي يا غبي انت ان الممرضة هي اللي ساعدتني اجي هنا؟ بصلها بضيق وسخرية: كل ده علشان كده وكمان بتقولي غبي؟ طب ما فيش شوكولاتة النهاردة. بصت له بحزن مزيف وهي بتحاول انها تعيط بدموع مزيفة، لكن مفيش دموع نزلت. فقال سامر وهو بيضحك جامد: ريما حبيبتي انت كل دقيقة بتضحكي عليا وتعيطي علشان ما اعملكيش عقاب، خلاص الدموع خلصت. بصت له بضيق وما ردتش على كلامه، لكن هو كان بيبص لحجابها بإعجاب، فزادها جماله ورقة فخلاها تتكلم بتلقائية وقال: الحجاب عليكي أحلى بكتير على فكرة. بصت له بضيق وهي بتكتب على التليفون وحطته بين ايده، ابتسم بتسلية وهو بيقرا اللي كتبته: قصدك اني وحشة اصلا؟ هستنى ايه من واحد عيونه لونها ليموني؟ عديم النظر. حرك راسه بيأس منها وهو بيقول: مش قصدي انك حلوة وكل حاجة، بس الحجاب محلك اكتر، ايه رأيك تلبسيه؟ بصت للمراية اللي وراه فانكمشت ملامح وشها بضيق، وده خلى سامر يقول بضيق: ايه ما تقوليش ان الحجاب مش عاجبك. حركت راسها بنفي وهي بتكتب له على التليفون: لا حلو جدا بس مش مستعدة اني البسه دلوقتي، واحدة واحدة. قرا اللي كتبته وهو بيحرك راسه بتفاهم، وبعدين قام وهو بيشيلها بين ايده وراح بيها للسرير وحطها عليه وهو بيتكلم: مش مهم، المهم انك فكرتي في الموضوع ومع الوقت هتلبسيه. بصت له بحب وهي بتفكر انه بيفهمها ودايما بيبرر تصرفاتها، لو حد غيره كان خلق خناقة معاها. هي فعلا بدأت تنجذب ليه، لكن اتحولت نظرة الحب الى حزن وهي بتفتكر انه مستحيل انه يعجب بواحدة زيها. لكن قطعها صوت سامر اللي لاحظ ملامح وشها الحزينة وقال: مالك زعلانة ليه دلوقتي؟ حركت راسها بدليل ان مفيش حاجة وهي بتخلع اسدال الصلاة عنها، لكن قال سامر وهو بيقفل الانوار: يلا علشان تنامي شوية. بصت له بضيق وهي بتشاور على الشمس من الشباك وبتشاور على اكياس الشوكولاتة جنبها وبتمد ايديها ليه، فابتسم سامر وهو بيديها الشوكولاتة اللي خرجها من جيبه وهو بيقول: خلاص اهدي اهي ما تتعصبيش، وكمان عارف اننا لسه في النهار، بس افتكري انك عندك علاج طبيعي بالليل ولازم تكوني فايقة، يلا بقى نامي. حركت راسها بموافقة وهي بتديله التليفون وبتنام على السرير. أخد منها التليفون وهو بيقرأ لها رواية، فهو تعود كل يوم يقرأ لها رواية مفضلة عندها وقت النوم. وبعد مرور دقايق راحت في النوم وقفل التليفون وهو بيبصلها بحيرة، فهو افتكر نظرة الحب بعيونها، اتمنى ان تكون دي مجرد اوهام لانه بيعتبرها زي اخته بس. كانت قاعدة على كرسي في العيادة وهي بتفتكر كل حاجة بضيق من وقت ما اتجوزت إياد لحد دلوقتي، فهي مش بتحبه وبتعتبره صديق بس ليها، فهي وافقت على الجواز علشان ما تضيعش الفرصة دي من ايديها.
مش لأنه لاعب مشهور لأ، لكن علشان هو الوحيد اللي عمره ما اتكلم معاها عن وزنها أو شكلها الكيرفي زي باقي البشر اللي تعرفهم. صحيح في أول لقاء بينهم اتنمر عليها، لكن دلوقتي بيحبها. هي حاولت إنها تحبه خلال الأيام اللي فاتت لكن معرفتش، فعلشان كده هي قررت تعمل عملية تكميم معدة أو تخسيس أو أي حاجة علشان تخس وتبقى جميلة زي اخواتها. فقت على صوت الممرضة وهي بتنادلها علشان تدخل للدكتورة، وفعلا دخلت الأوضة وهي بتبص للدكتورة بتوتر لأن الدكتورة جميلة جدا، اللي يشوفها يفتكر إنها صغيرة. انتبهت للدكتورة وهي بتقول بود: مدام ندى الشناوي اتفضلي، تقدري تقوليلي جاية ليه؟ بصت لها ندى بتوتر وقالت: كنت جاية علشان أعمل أي عملية وأخس. الدكتورة باستغراب وهي رايحة تقعد قدامها: عايزة أي عملية وخلاص؟ ازاي يعني؟ ندى وهي بتحاول إنها تهدى: اه، عايزة أسرع حاجة تخليني أخس، ومعاكي من جنيه لمليون جنيه، أهم حاجة أخس. الدكتورة بتعجب منها: في حاجات كتير بس أنا مش بتاعت فلوس، وأنا شايفة إن وشك صغير وهتتعبي جدا في المستقبل. ندى بإحباط: أعمل إيه؟ رجيم مش نافع وجيم مش نافع وحتى عمليات كمان كده كتير. الدكتورة بابتسامة: ليه ما تقوليش ان دي اشارة من ربنا انه مش عايزك تخسي، وان كده حقيقي احلى مليون مرة، وانك قمر قوي وجسمك زي ياسمين صبري بس اتخن سيكة وحلو قوي، المهم انك تحبي نفسك، ملكيش دعوة بحد. ندى بعدم تصديق: بتتكلمي بجد؟ الدكتورة هزت راسها وهي بتقوم وتقعد على كرسيها: واضح جدا مفيش ثقة خالص. انا هكتبلك كام نصيحة لو عملت بيها هتخسي وهتحافظي على جسمك يبقى صحي. موافقة بس تشيلي حوار العملية ده خالص؟ ندى هزت راسها وهي بتوعدها، وبدأت الدكتورة تكتب على الورقة وهي بتتكلم معاها وقالت: أول حاجة كده لازم يبقى عندك إرادة وثقة. ليه إرادة؟ علشان هتواجهي مصاعب ممكن حاجة تحبطك، لكن لو في إرادة هتقدري وهتخسي وهتعفري وملكيش دعوة بحد. تمام؟ طب ليه بقى ثقة؟ لازم يبقى عندك ثقة إنك حلوة مهما كنت تخينة أو رفيعة، سمرة قصيرة طويلة، فيكي بعد الشر حروق، مهما كان لازم تبقي واثقة في نفسك وتواجهي أي حد يقولك إنك تخينة. ردي عليه، بصي في المراية وقولي: أنا حلوة، مالكيش دعوة بحد. لأن لو مش عندك ثقة في نفسك لما هتخسي مش هيعجبك شكلك برضو، لأنك مش واثقة في نفسك أصلا. وفي كذا حاجة لازم تعرفيها لو عملتيهم بس هتخسي. أول حاجة إنك تاكلي بالراحة. ليه؟ لأن المعدة بتشبع من ربع ساعة لنص ساعة مهما كنتي بتاكلي بسرعة أو بالراحة، علشان كده كلي بالراحة، يعني امضغي الأكل بالراحة، ملكيش دعوة بحد. تمام؟ 2. تقفلي بقك. لازم وانتي بتمضغي وبتبلعي يكون بقك مقفول، علشان لو بتمضغي وانتي فاتحة بقك هتبلعي مع الأكل هوا، وده هيخلي عندك بطن وانتفاخ وحاجات غريبة كده. 3. اليوجا. طبيعي انك بتعملي دايت، نفسيتك زفت انك مش هتاكلي من اكلهم، وهبوط ودوخة وحاجات كتير جدا. اليوجا هتساعدك انك تهدي وهتعرفي تتحكمي في اعصابك والسيطرة على بقك وعلى معدتك. احسن وقت ليها الصبح الساعة 7 كده، يكون الكل نايم، او بالليل قبل الفجر. اهم حاجة هدوء. المية دي اهم حاجة، اشربي مية كتير جدا جدا. على فكرة كتر المية بتبيض الوش وبتقوي الشعر، خلي جنبك ازازة على طول تشربي منها. تمام؟ السكريات. طبعا السكر غلط غلط غلط، هنقلل منه. ازاي؟ مثلا بتشربي شاي 5 مرات وكل مرة 3 معالق، يعني 15 معلقة في اليوم، غير الحلويات، ده جسمك هينتحر كده. هنقلل، هيبقى معلقة بعد يومين، معلقة الا ربع بعد اسبوع، نص معلقة كده. ولازم تقللي من القهوة والشاي. كمية الاكل. طبعا مش هتخبطي جسمك مرة واحدة كده، لا، مثلا يعني بتاكلي طبقين مكرونة، طبعا لو وقفتي عنها مرة واحدة جسمك هيتعب جدا جدا. علشان كده لازم نقفل النهاردة طبق، بكرة نص طبق كده، ومع الوقت معدتك هتصغر لوحدها، وطبعا هتفضلي تقللي لحد ما تبطليها خالص. طبعا انتي بتاكلي الاكل الدايت، اول ما تحسي انك شبعتي قومي على طول، مش لازم تخلصي اللي قدامك حتى لو كتير. الفاكهة والخضار، اي حاجة في الخضار لونها اخضر بتخسس، لكن لو الفاكهة تقدري من جوجل تعرفي ايه بيخسس وايه لا.
وبعد كده دي حاجة انا بعملها عموما، ان لما باجي اكل بربط بطني بطرحة جامد. اول ما احس اني شبعت بقوم على طول. ليه بقى؟ لان المفروض المعدة متقسمة تلت اكل تلت مية تلت هوا، وطبعا لما بنيجي ناكل بنملى المعدة كلها ومش بنحس، وفي الاخر بنتعب. علشان كده بربط بطني، لانها بتخليكي تشبعي اول ما تلت الاكل يتملي. وطبعا ممنوع تشربي مية وانت بتاكلي، ممنوع جدا جدا. هتقوليلي لازم اشرب علشان ابلع الاكل، هقولك لو اكلتي بالراحة وبقك مقفول مش هتحتاجي مية. اكل الشارع طبعا ممنوع ممنوع ممنوع، اي حاجة من الشارع، حتى لو شيبسي بيبسي كل حاجة من الشارع لا لا لا. الرقص والحركة، ارقصي لمدة نص ساعة في اليوم، ده هيخلي جسمك يترسم حلو، وكمان هتحركي دهون جسمك، ولازم ترقصي والمروحة مقفولة علشان تعرقي. تقدري تعملي بديل، اكيد بتروقي الشقة، هتروقي وانتي قافلة المروحة، وهتبدأي بقى تروحي وتيجي وتمسحي وتكنسي، دي برضو حركة، ولازم المروحة مقفولة. التمارين والمشي اهم حاجة. التمارين لو نص ساعة في اليوم هيفرق معاكي جدا جدا. طبعا في طرق تمارين في اليوتيوب او ابليكيشن تقدري تنزليه، انا بعمل منه كل يوم ومن غير جيم. المشي اكيد بتنزلي تشتري حاجة كل يوم من الشارع. ايه رأيك لو تطولي المشوار، يعني تجيبي من راجل ابعد شوية، تلفي شارعين كده، هيفرق برضو معاكي جدا. لو بيتك فاضي انزلي كده الصبح، اطلعي وانزلي السلم 5 مرات لو طويل، و10 مرات لو قصير، هيفرق جدا برضو. انك تنفذي ده كله لو عملتيهم صدقيني هتخسي في اقصر فترة ممكنة، وان يكون في ارادة. خلصت الدكتورة الكتابة وهي بتديها الورقة وقالت بحزم لو مشيتي عليه هينفعك جدا جدا، وبعد فترة لما تيجي هقولك على نظام دايت حلو تمشي عليه، وكمان حاولي تقرأي كتب كتير ليها علاقة بالثقة هتفيدك. ندى هزت راسها بسعادة وهي بتشكر الدكتورة. شكرا جدا حقيقي، ووعد هحاول اغير من نفسي واخلي عندي ثقة. الدكتورة هزت راسها بابتسامة، وبعدين مشيت ندى للبيت وهي ناوية انها تبدأ من جديد، لكن هتقول لإياد على كل حاجة وتطلب الطلاق، فهي مش عاوزة تخدعه. بعد شوية دخلت أسيل وهي شايلة صينية الأكل وحطتها قدام دعاء، فقالت دعاء بهزار واو الأكل شكله جميل، شكلك هتنفعي. أسيل بغرور طبعا ده أنا أسيل الشناوي. بدأت دعاء تاكل من المكرونة البشاميل، لكن وقفت وهي بتبص لأسيل اللي بتبصلها بحماس، فحاولت دعاء إنها تبلع المكرونة لحد ما بلعتها بصعوبة، وبعدين قالت بإحراج أسيل انت حطيتي المكرونة قد ايه في الفرن؟ قالت أسيل بتوتر هو المفروض احطها في الفرن؟ انا حطيتها على البوتاجاز. دعاء وهي بتحاول انها تهدى من انفعالها ايه؟ طب انتي سلقتي المكرونة شوحت اللحمة بصل؟ أسيل بعد ما فهم سلقت شوحت يعني ايه؟ دعاء وهي بتلطم على وشها يخرب بيتك، خدي خدي ارمي المكرونة دي كده هنتسمم. أسيل بضيق وهي بتاكل من المكرونة اكيد غيرانة مني علشان سكتت لما حست بطعم المكرونة، فقالت وهي قايمة وشايلة صينية المكرونة لبعيد انا بقول نرميها احسن. دعاء وهي بتبتسم عليها ما انا قلت كده، خلاص هدوق الملوخية دي. وفعلا بدأت دعاء تاكل من الملوخية تحت استغرابها انها صحيحة زي ما هي، لكن لما حطت اول لقمة ببقها جريت للحمام بسرعة وهي بتستفرغها، ورجعت لأسيل اللي بتبصلها بصدمة وقالت لا ما تقوليش ان طعمها وحش دي كمان. دعاء وهي بترفع اكتافها مش عارفة طعمها غريب. أسيل بضيق من فارس والله فارس قال لي اغسليها وقطعيها بس انا نسيت فعملتها صحيحة، وقال لي حطيها في شوربة وطشيها بتوت قطعتها دعاء بصدمة طشتيها بايه يا اختي؟ توت؟ قصده توم يا اخرة صبري. أسيل بإحراج توم؟ يبقى نرميها مع المكرونة. طب دوقي الفرخة. بص دعاء للفرخة المحمرة فمدت ايديها علشان تقطع منها حتة، لكن ما تقطعتش، فسحبت السكينة وهي بتحطها في نص الفرخة علشان تقطعها، لقتها مش بتتقطع فشهقت بقرف لما خرجت السكينة وكان فيها دم، فبصت لأسيل بغضب يا ايه الدم ده يخرب بيتك. أسيل بعد ما عرفة معرفش والله انا غسلتها كويس لما جبتها من بره وحمرتها من فوق. دعاء بصدمة وهي بتقرب منها بتقولي ايه؟ غسلتيها من بره بس وحمرتيها على طول من غير سلق؟ أسيل بتوتر وهي بتبعد والله انا عارفة اني انضفها من بره بس. دعاء وهي بتهدي نفسها لازم كمان من جوه علشان امعائها وتخرج الكبد والقوانص كمان.
أسيل وهي بتضايق عينيها بتفكير، وأنا بقول الراجل ضحك عليا وأخد الكبد والقوانص، طلع إنهم من جوه. والله ما أعرف إني لازم أفتحها. دعاء بضيق وهي بتمسك تليفونها. روحي يا أسيل ارمي الأكل ده وما تدهمش للقطط علشان هتتعب، وأنا هطلب أكل من بره. أسيل وهي رايحة بسرعة ترمي الأكل. قشطة تمام. وفعلا طلبت دعاء أكل من بره. كانت هتتصل بإخواتها تشوف هما فين، لكن قطعها صوت جرس الباب. راحت علشان تفتحه، لقت سيف اللي بيخبط وشايل 2 بوكيه ورد وقلب ابتسامة. لا بقى ده حظي حلو علشان دودو تفتح لي الباب. ابتسمت دعاء وهي بتأذن له بالدخول. اتفضل يا سيف، اخبارك ايه؟ سيف وهو بيدور عن سما. الحمد لله بخير، وانتي اخبارك ايه؟ دعاء وهي فهمت نظراته. كويسة. عايز سما صح؟ بصلها سيف بارتباك. لا خالص، ده جايلك انتي. دعاء بمكر. يا راجل. سيف هز راسه وهو بيديها بوكيه الورد. اه والله، حتى خدي ده. دعاء بخبص وهي بتاخده منه وبتبص للبوكيه التاني. شكرا، بس ده بتاع مين؟ سيف بإحراج. أحم لسما. ضحكت دعاء بقوة وهي بتشاور له يدخل. طب سما جوه في أوضتها. وفعلا راح لأوضة سما. كانت دعاء هتمشي لكن وقفت لما تليفونها رن بمكالمة من وليد. بصت لاسمه باستغراب لحد ما فتحت وقالت ألو. الحمد لله، وانت أخبارك ايه؟ أيوة في البيت. لا. فاضية. ليه، في حاجة مهمة؟ طب تعالى عندنا في البيت. طيب خلاص، شوية هكون عندك. محمد رسول الله. قالت أسيل باستغراب وهي واقفة جنبها. في ايه؟ وليد ماله؟ دعاء بعدم معرفة وهي رايحة تلبس. مش عارفة، عايزني أقابله. أنا رايحة، المهم الأكل لما يوصل حطي وخلي سيف ياكل معاكم. أسيل بضيق. أوكي. وفي مطعم بيطل على البحر كانت قاعدة قدامه بملل، فقالت وهي بتبص لساعتها. وليد بقالك ساعة مقعدني قدامك، في ايه؟ وليد هو بيبص في كل الاتجاهات. بصراحة كده عايزة اطلب ايد هاجر، قلت اقولك الاول وبعدين هقول لهيثم. اتفاجئت دعاء من طلبه لكن رجعت لورا وهي بتقول ببرود. بس انا مش موافقة، اسفة. لكن انصدمت لما ردح لها وليد وقال وحياة امك ايه مش موافقة دي؟ ده انت وافقتي على جاسر اللي مش بتحبيه وهترفضيني انا؟ دعاء بضيق من طريقته. احترم نفسك ياض، وايوه مش موافقة. وليد هو بيحاول انه يهدى شوية. ليه يا استاذة دعاء مش موافقة؟ دعاء وهي بترفع اكتافها. من غير سبب، مزاجي كده. وليد وهو بيمسح وشه بعصبية. يا بنتي اقتلك واريح دماغي، مش موافقة ليه؟ بصت له بضيق وهي بتقوله مش هينفع لان هاجر مش بنت بنوت. بص لها وليد لدقايق علشان يستوعب اللي قالته لحد ما اتكلم باستغراب وقال انت بتتكلمي عن مين؟ قصدك هاجر؟ ازاي ده؟ دعاء بهدوء وهي بترمي عليه القنبلة التانية. كانت متجوزة عرفي من 2 سنين. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. حبايب قلبي اكتبوا لي بقى توقعاتكم للحلقة الجاية، ولو حلقة النهاردة عجبتكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناة ووصلوا الفيديو ده 10,000 لايك، وما تنسوش الشير مع كل اصحابكم، واستنوا الحلقة الجاية قوية جدا جدا. يلا مع السلامة من قناة حكايات ام جانا وزينة. بحبكم قوي، سلام.